عليكم حبايبي صحابي، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة الشيف مصيف، قناة الطبخ والحلويات. نتمنى من الله بأنكم تكونوا على خير وبخير وتكونوا بصحة جيدة، وكذلك بغيت نشكركم على الدعم ديالكم وتشجيعاتكم وتعليقاتكم اللي كتفرحني بزاف. وكذلك باش ما ننساش بغيت نتوجه برسالة شكر للإخوان ديالنا في المغرب العربي وفي العالم العربي كله. نبغي نقول لهم شكرا لكم بزاف على الرسائل ديالكم اللي كتوصلني عبر تويتر، انستغرام، فيسبوك، وكذلك على القناة ديالي في اليوتيوب. اليوم ان شاء الله الفيديو ديالنا غادي يكون طويل شي شويه، ولكن عندنا سبب علاش غادي يكون طويل، لاننا غنجمعوا فيه جميع الحلقات ولا معظم الوصفات اللي نتوما عجبتكم وبغيتوا توليو تشوفوها بشكل اسرع وبشكل مدقق اكثر. اذا ما تمشيو فين، خليكم معايا باش تشوفوا الفيديوهات كلهم مجموعين في فيديو واحد اللي هو هنا للاعجاب ديالكم ان شاء الله. فاش غادي تشوفوه هو يعجبكم بواحد الطريقه اللي هي زوينه. اللي اول مره غادي يشوف الفيديوهات ديالي وهيشوف القناه ديالي، ما ينساش يدير ليا ابوني وما ينساش يضغط على الجرس، وما تنساوش انا كنموت عليكم. مشاهدينا باش ناخذوا المقادير ديال لي كريب بصوص بلانش في الفران. باش نوجدوا لي كريب ديالنا غنحتاجوا لتر ديال الحليب، غنحتاجوا 2 كيسان ونص ديال الدقيق، 3 ديال البيضات، ومعلقه صغيره ديال الملحه. وبالنسبه للحشوه اللي هتكون في الداخل ديال لي كريب ديالنا غنحتاجوا فيها 2 بصلات كبار مقطعين على هذا الشكل هذا، غنحتاجوا فيهم 4 الحبات ديال الثومه، غنحتاجوا فيهم معلقه صغيره ديال الخرقوم، وكذلك معلقه صغيره ديال التحميره، ومعلقه صغيره ديال البزار، وواحد شويه ديال الملحه وزيت الزيتون. وغنحتاجوا واحد 400 غرام ديال الكفته، وغنحتاجوا صلصه الطماطم اللي تكون مطلوقه على هذا الشكل هذا، وغنحتاجوا واحد شويه ديال القزبر ومعدنوس يكونوا مقردين مزيان، وواحد شويه ديال الفرomاج موتزاريلا اللي هو كيبقى على حسب الاختيار. وبالنسبه للصلصه ديالنا اللي هي صوص بلونش غنحتاجوا فيها 3 ديال الكيسان ديال الكريم فريش، وغنحتاجوا 3 ديال البيضات، وكذلك فرomاج موتزاريلا للتزيين، وإلا ما كانش متوفر يمكن نديروا فرomاج الاحمر العادي. نمشيو باش نشوفوا طريقه تحضير ديال لي كريب ديالنا، ونبداو على بركه الله الخليط ديال لي كريب ديالنا اللي هانتوما تشوفوا الطريقه ديال التحضير ديالو كي غتكون داير. اول حاجه كنضيفوا داك ليطرو ديال الحليب هو الاول، من بعد ذلك كنزيدوا عليه البيض، ومن بعد كذلك كنزيدوا عليه الملحه، ومن بعد كنبداو نضيفوا الدقيق ديالنا شويه بشويه. كننتهيو من الخليط ديالنا كتكون هذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها، تيكون في هذا الثقل هذا بحال ما هكا. بالنسبه للكميه ديال الطحين اللي عطيتكم في الاول
الا شفتوها بانها ما قدراتش تجمع لكم هذاك الخليط ديالكم وتعطيه لكم خاتر بحال ما هكا، بامكانكم بانكم تضيفوا كاس اخر ديال الطحين، لان الطحين كيتبدل كل طحين وكيتبدل التمبيراتور ديالو. داكشي علاش ما كيعطيوناش ديما نفس العجين، ما كيكونش هو. نمشيو باش نطيبوا لي كريب ديالنا، وهانتوما تشوفوا الطريقه كيفاش دايره. ومن بعد ما كيوجد الخليط ديالنا على هذا الشكل هذا كما شفتوا، كناخذوا المقله ديالنا كتسخن، وكناخذوا واحد المنديل ورقي وشويه ديال الزيت ولا الزبده على حسب اللي متوفر عندكم باش تعملوا المقله ديالكم فاش تكونوا كتصوبوا لي كريب. نبداو على بركه الله. وحاولوا ما امكن فاش تكونوا كتخدموا لي كريب ديالكم، يعني ما تكونوش كديروها غليظه بزاف، تكون رقيقه بزاف باش حتى في الماكله ديالها كتجي خفيفه ما كتجيش قاصحه. وكنستمروا على هذه الطريقه هذه حتى تنتهي الكميه ديال العجين ديال الكريب ديالنا اللي عندنا. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كامله.
مشاهدينا بعد ما كيوجدوا لي كريب ديالنا بهاد الطريقه هذه كيجيو بهذا الشكل هذه كيجيو زوينين بزاف. ندوزو باش نوجدوا الحشوه ديالنا اللي غادي نديروها في وسط لي كريب. نبداو على بركه الله. نديرو واحد شويه ديال زيت الزيتون هو الاول، نديرو معاه هاد الثومه هادي باش تطلق لنا ديك البنه ديالها. نحاولوا ما امكن نخليو واحد شويه ديك الثومه تطلق مزيان الماده ديالها وتطلق لنا ديك البنه ديالها في الزيت، وعاد نضيفو المكونات الاخرى. من بعد نضيفو البصله ديالنا، نضيفو الملح، ومن بعد نضيفو الابزار، نخليو البصله ديالنا تشحر وتاخد اللون ديالها، ومن بعد نضيفو المكونات الاخرى. من بعد ذلك نزيدو الخرخوم، نضيفو التحماره، وكذلك نزيدو الربيع اللي عندنا قزبور المكنس.
ودابا مشاهدينا نضيفو الكفتة ديالنا. كما لاحظتوا معايا ما كنديرش الماء نهائيا، لانني كنكتفي بداك الماء ديال البصله اللي كتطلق ليا وبديك الصلصه ديال الطماطم اللي كتطلق لنا الماء ديالها حتى هي. وانتم غتشوفوا النتيجه النهائيه نتاع الحشوه ديالنا كي غتكون دايره. بعد ما كتبدا كتشحر الكفته والبصله والثومه وديك العطريه والربيع اللي درنا وكيوليو لنا بهذه الطريقه هذه، كنبقاو نضيفو هاد الصوص الطوماط ديالنا اللي حنايا دايرينها من قبل. وكنخليوها كتشحر واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه، ومن بعد هندوزو باش تشوفوا الحشوه ديالنا كي كنعمروها وكيف غنديروها في لاطه اللي غندخلوه بها للفران. وفاش نساليو هتشوفوا الطريقه اللي درنا باش نصوبوا صوص بلونش ديالنا. والان مشاهدينا بعد ما كتوجد العماره ديالنا ديال الكريب، شوف كتجي غزاله بزاف وكتجي عقده وكتجي بنينه بزاف. دابا ندوزو باش نعمرو لي كريب ديالنا ونقادو صوص بلونش اللي غنخويوها عليها من الفوق، ونتلاقاو باش نشوفو النتيجه النهائيه. والان مشاهدينا نبداو في العماره ديال الكريب ديالنا باش تشوفوا الطريقه كي غنسويوها. نعمروهم على الطريقه هذه، نحاولوا نقطعوهم على 3. ومن بعد ناخذو ونستفوهم في القالب اللي غندخلوه للفران. كنستمروا على هذه الطريقه هذه حتى كننتهيو من الخليط اللي عندنا ومن الكريب اللي عندنا كاملين. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كلها.
كنكملو الكميه ديال الكريب ديالنا كامله على هاد الطريقه هادي. نمشيو دابا باش نزيدو الصوص بلونش اللي غادي نديروها من فوق منها باش نديروها في الفران. ودابا نحضرو الصوص بلونش ديالنا اللي غادي نديروها فوق منها. ناخدو الكميه اللي قلنا ديال الكريم فريش ديالنا نديروها هنايا، نضيفو عليها 3 ديال البيضات، نضيفو عليهم واحد شويه ديال الملحه والبزار، نحركوهم مزيان بالخلاط اليدوي حتى كيندمجو لنا مزيان. كنخبيوهم من الفوق. بعد ما كتوجد الصوص بلونش ديالنا هكا كتجي خاطره. دابا غنديروها فوق لي كريب ديالنا وندخلوهم للفران. وهانتوما هتشاهدوا الطريقه كي هتجي جد هائله. ورجعنا لكم مشاهدينا بعد ما وجدت لي كريب بالصوص بلونش ديالنا. هذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها. كما كتلاحظوا معايا كيكونوا على هذه الطريقه هذه. ملي كيطيبوا كنديروا لهم واحد شويه ديال الزعتر من الفوق وكناكلوهم بالصحه والعافيه. ونشوفوهم دابا من الداخل كيف جاو دايرين الشكل ديالهم. مشاهدينا كيجيو هذا هو الشكل ديالهم، تيجي هائل وكيجيو في المذاق تيحمقوا. كنتمنى تجربوهم وبصحه وراحه، ونتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفه جديده. المقادير اللي غنحتاجوها في سباغيتي بالطريقه التايلانديه: غنحتاجو سباغيتي واحد 500 غرام، غنحتاجو بعض الشرائح ديال الدجاج، صدر ديال الدجاج اولا داند اللي غنكونوا ديجا مقطعينهم على هذه الطريقه هذه. غنحتاجو 2 فلفلات حمر، 2 فلفلات خضر، نحتاجو واحد شويه ديال شامبينيون، غنحتاجو كذلك واحد 3 الحبات ديال الثومه، غنحتاجو واحد القرعه محكوكه، ونحتاجو واحد 2 خيزويات محكوكين، وكذلك ما نساوش الصوص صوصي اللي هي
اللي كيستعملوها المطبخ الاسيوي كيستعملها بزاف، اللي هي كتكون صوص ديال الصويا. كما كتشوفوا احبابي، انا ما بغيتش نطول عليكم في الفيديو بزاف. سلقت عندي لي بات ديجا واجدين سلقتهم. مي خصنا ضروري اول حاجه نديروها قبل ما نمشيو نسلقوا لي بات، كتماريو الدجاج ديالنا، كنماريوه بديك الصوص مزيان، لانه خصو يشرب ديك لاصوص. وهانتوما تشوفوا الطريقه كي كنديرو نطيبوه وكي كنديرو نوجدوه. نخليو الدجاج ديالنا يشرب مزيان في ديك الصوص، ونمشيو باش نوجدو المقادير اللي بقاو لنا باش نوجدو لي بات ديالنا. كما شاهدتم ملي كتوجد الصوص اسياتيك ديالنا كنضيفوها على لي بات. هذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها. الا ما فهمتوش شي حاجه ولا فاتتكم شي حاجه، هتلقاو الوصفه والمقادير في صندوق الوصف. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده. وإلا عجبتكم هذه الوصفه ما تنساوش ديروا جيم، وما تنساوش تابوناو وتضغطوا على الجرس. احبابي، دابا ناخذ المقادير ديال عجينه البيتزا ديالنا. اول حاجه كنستعملوها كناخذوا طحين فرص رطب ديالنا، كناخذوا 2 كيسان ديال العنبه، كناخذوا كاس ديال العنبه ديال الفينو، كناخذوا ربع كاس ديال العنبه ديال زيت الزيتون، كناخذوا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه،
اللي ما عندهاش خميره فوريه وبغات تعوضها بالعجينه العاديه تعوضها بها. الملحه كناخذوها هي القياس باش ما تجيناش مالحه بزاف ما تجيناش مسوسه. كناخذوا نصف كاس ديال الحليب يكون دافي، وكناخذوا واحد شويه ديال الماء حتى هو يكون دافي باش نجمعوا العجين ديالنا. دابا ندوزو باش تشوفوا الطريقه ديال العجين ديالنا كنديروا نحضروه. على بركه الله احبابي، خدينا 2 كيسان ديال الطحين ديالنا هما الاولى بطبيعه الحال ديال الفرص الرطب كيف ما قلنا من قبل. غنضيفوا عليهم كاس ديال الفينو د العنبه، غنضيفوا عليهم هاد 4 كاس ديال زيت الزيتون ديالنا، نحاول ما يمكن هاد الحليب هذا اللي خديناه نطلقوا فيه هاد الخميره الفوريه ديالنا اللي هو قلنا خصو يكون دافي واحد شويه. نضيفوا عليهم واحد شويه ديال الملح، وكيف ما قلت لكم من قبل احبابي الماء غنديروه عندنا ميزاننا باش ما تجيناش العجينه جاريه بزاف وما تجيناش قاصحه بزاف. نبداو نقولوا بسم الله. الان بعد ما وجد العجين ديالنا غنوريكم الطريقه الاخيره اللي كيجي بها، كيجي هائل بزاف. هانتوما عاد شوفوا كي كيجي، كتجي عجينه هشيشه بزاف ورطبه بزاف. كما لاحظتوا العجينه ديالنا كتجي على هذا الشكل هكا، يعني كتجي هشيشه بزاف وكتجي رطبه وزوينه بزاف. انا متاكد فاش تجربوها غتعجبكم لانها بطريقه جد احترافيه وما كتاخذناش بزاف ديال المقادير وبزاف ديال الوقت. اذا نحاول ما يمكن نجمعوا العجين ديالنا بحال ما هكا ونخليوها في لاباسين ديالنا، وناخذوا واحد بابي فين ونغطيوها ونخليوها ترتاح شي شويه. دابا قبل ما نخليو العجينه ديالنا ترتاح شويه ندوزو باش ناخدو المقادير ديال الصلصه ديالنا اللي غادي نديروها في البيتزا، يعني صوص طوماط، وكذلك ناخدو الحشوه اللي غادي نديرو معاها. حبابي رجعنا مره اخرى باش ناخدو المقادير ديال الحشوه ديالنا وديال الصلصه ديالنا اللي غنستعملوها في البيتزا الايطاليه. هنا عندنا معلقه صغيره نتاع سكينجبير،
عندنا معلقة صغيرة نتاع الخرقوم، عندنا معلقة صغيرة نتاع الكمون، عندنا معلقة صغيرة نتاع القزبور يابس، وعندنا نصف معلقة نتاع الابزار. عندنا هنايا شوية ديال الملحة، عندنا 3 ديال الثومة، عندنا شوية ديال الوريقات، نستعملو 2 ولا 3 على حسب الذوق ديال وراق سيدنا موسى. عندنا سلطة الطماطم المركزة. هنايا عندي انايا فلفلة حمراء ديجا كنت سلقتها وطحنتها مع شوية ديال الزيت وشوية ديال الملحة وشوية ديال البزار. هذه كنستعملها انا بدل الفلفلة الحمراء ديال التوابل ديالنا. عندنا هنايا شرائح ديال فلفلة خضراء فلفلة حمراء ديجا قليناهم شوية في الزيت مع الملحة والبزار. كذلك البصلة قليناها مع شوية ديال الملحة والبزار في الزيت. يعني هنايا ثمن بصلة تكون مويان ماشي كبيرة بزاف ماشي صغيرة. وهنايا عندنا فلفلة وحدة حمراء وحدة خضراء. هنايا ناخدو شوية ديال الفطائر يعني ديال الشامبينيون. بإمكانكم إلا كانوا فطائر اللي هما طريين يمكن لكم تقطعوهم على هذه الطريقة هذه وتسوطيوهم في الزيت حتى هما مع شوية ديال الملحة ولا البزار. إلا كانوا معلبين يمكن لكم تسوطيوهم يمكن لكم بلاش ديك الساعة ماشي من المفروض بأنهم يتسوطاو. عندنا هنايا واحد شوية ديال الزعتر، عندنا الجبن الأحمر، عندنا الجبن الأبيض يعني اللي هو الموتزاريلا. هنايا انا غندير الحشوه ديالي غندير فيها الطون. نتوما بامكانكم ديروا فيها الدجاج، بامكانكم ديروا فيها الكفته، بامكانكم ديروا فيها الطون، بامكانكم ديروا على حساب الرغبه ديالكم. وعندنا واحد شويه ديال الزيت الزيتون. يعني هنا هما كاع المقادير عندنا خديناهم. نمشيو دابا باش نشوفوا الطريقه ديال تحضير الصلصه ديالنا. يلا مشينا. حبابي ودابا بعد ما وجدات لاصوص ديالنا اللي غنديروها في البيتزا. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كيجي حمر مزيان وكيجي لذيذ بزاف. دابا نضيفوا عليها واحد شويه ديال الزعتر لحقاش ما كنبغيش نديرو معاها فاش تكون كطيب باش ما يجيناش مر بزاف. دابا نشوفوا لاطاط ديالنا كي وجدات. حبابي بعد ما تروبوزات لاطاط ديالنا هانتوما كتشوفوا الشكل النهائي ديالها كي كتكون يعني خمرات وخدات الراحه ديالها تما. دابا غندوزو باش نطلقوا لاباط ديالنا على الشكل اللي غنخدموا به. بالنسبه للشكل اللي غنخدموا به نتوما عندكم الاختيار، يا اما تخدموها دايره يا اما تخدموها كاريه يا اما تخدموها صغيره يا اما تخدموها كبيره، يعني الاختيار كيرجع لكم. نمشيو دابا باش نطلقوا لاباط ديالنا. ها هي ديك واجده كيف ما كتشوفوها. نحاولوا ما امكن باننا فاش نكونوا غنطلقوا لاباط ديالنا نحاولوا نخدموا الفينو ما نخدموش الفورس.
انا بالنسبه للاحجام اللي غادي نستعمل، ها هي عطاتني 3 ديال لي بول. نتوما يمكن لكم ديروا بول وحده كبيره اللي يعني غديروها تكون كاريه، يا اما ديروها مربع على حسب الحجم نتوما اللي بغيتو ديروا فيها. نبداو على بركه الله. كما كتشوفوا احبابي انا مكنبغيش نطلقها بالثلاث بزاف، ما عدا في الاول اللي كنعطيها هذاك الحجم ديالها في الثلاث، من بعد كنولي كنخدم غير بيدي، لان هاد لاباط هادي ما غتعجبكمش بزاف فاش غتكونوا كتخدموا فيها. يعني ماشي واحد لاباط اللي هي قاصحه ولا هي ما مروبوزاتش مزيان باش كتولي انت كتلقاها وهي كتجمع، بالعكس هاد لاباط هادي غتعاونكم بزاف بزاف بزاف. وكيف ما شاهدتم مشاهديني، حنايا سالينا كاع لي باط ديالنا، دوك 3 اللي كانوا عندنا غناخدوها ونستعملوا لها هاد الجنب ديالها هكا، نحاولوا بحال نطويوها عندنا شويه لداخل بهاد الطريقه هادي. تنساليوها كامله، من بعد كتاخدو سكين فرشيطه الا متوفر عندكم باش يمكن لكم تقبلوا لاباط ديالكم باش ما تجيش مفرطه بزاف. حاولت ما أمكن بأنني نخدم بأبسط ما يكون وبأبسط الأشياء اللي هي كتكون متوفرة عندنا كاملين. دابا ندوزو بالطريقة ديال الكارناتور ديالنا باش نكارنيو هاد البيتزا ديالنا.
ندخلوهم في الفران ديالنا ونشوفوا النتيجة النهائية. حبايبي صحابي، ها هي البيتزا ديالنا الثانية وجدات. دابا نجيو باش نشوفوا النتيجة النهائية اللي جاتنا فيها. اجيو نشوفوها كاملين كي جاتنا. هذه هي البيتزا ديالنا هكا جاتنا. نوليو نشوفوا ملي كنقطعوها، يعني كتجي جد جد هائلة، يعني كتجينا بهاد الطريقة هادي، كتجي بنينة وزوينة بزاف. كنتمنى بانكم تجربوها وتقولوا لي النتيجة ديالكم في لي كومونتير كي جات. كنتمنى من الله بانكم يعجبكم، ونوليو نتلاقاو في الفيديو الجاي. مشاهدينا، باش ناخذ المقادير ديال العشاء اللي غنوجدو اليوم، غنحتاجو فيه جوج فلفلات حمر نقطعوهم على هذا الشكل هكا يكونوا دوائر. غنحتاجو جوج ديال القرعات اللي ما يكونش الحجم ديالهم كبير، يكون متوسط، نقطعوهم شرائح رقيقه على هذا الشكل هذا. غنحتاجو جوج خيط زويات حتى هما نحكوهم، ما يكونش الحجم ديالهم كبير، يكون متوسط. غنحتاجو شويه ديال القزبر ومعدنوس، كاس ديال دانون طبيعي، شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه، وغنحتاجو الجبن الابيض، معلقه صغيره ديال المايونيز، معلقه صغيره ديال الموطارد، وغنحتاجو 5 ديال البيضات كاملين، شويه ديال زيت الزيتون، وغنحتاجو 4 ديال الفرomاج ديال ساندويتش هذاك اللي كيكون مربع، غنحتاجو 3 ديال المعلقات ديال الدقيق، وغنحتاجو صوص ترياكي واللي كتكون هي يعني ماشي ضروريه، كانت متوفره كنديروها، ما كانتش متوفره ما كانتش في المستطاع ديالنا يمكننا نستغناو عليها. نمشيو دابا باش نوجدوا العشاء ديالنا. حاجه غنبداوها في العشاء ديالنا، غناخذوا هاد الفلفله الحمراء اللي قطعناها وغنستفوها في هذاك الطبسيل اللي غندخلوه للفران. يعني نستفوها بواحد الطريقه اللي تكون عشوائيه. وكذلك نستفو ديك القرعه ديالنا حتى هي. ومن بعد ناخذ الخبز ديالنا ونشتتوه من الفوق بحال ما هكا على هاد الطريقه. نحاولوا نفرقوا على اللاطه ديال اللي غندخلوا الفران، نحاولوا نفرقوا داك الخبز اللي عندنا، داك الكميه نفرقوها على الطبسيل كامل.
نحاولوا ناخذ واحد شويه ديال الملحه. كذلك ناخذ واحد شويه ديال البزار. نحاول نديرو لهم واحد شويه ديال زيت الزيتون من الفوق. ودابا مشاهدينا غندخلوهم للفران لمده ديال 15 دقيقه، ومن بعد عاد نخرجوها وغتشوفوا الطريقه اللي غادي نديروها من بعد. مشاهدينا وبعد ما دينا الطبسيل ديالنا للفران باش يطيب، دابا غندوزو للمرحله الثانيه. هانتوما غتشوفوا معايا شنو غادي نديرو فيها. خوينا البيض ديالنا هنايا درنا فيه واحد شويه ديال الملحه وغنضربوه بالميكسور مزيان، نخلطوه بالميكسور بحال الطريقه اللي غنصوب بها الجينواز. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه. وبعد ما خرجنا الطبسيل ديالنا من الفران كتكون الخضره طابت لنا نص طيبه، ودابا غنضيفو عليها لا جينواز اللي صوبناه ديال البيض. هانتوما غتشوفوا الطريقه معايا كيفاش. اول حاجه نديرو واحد شويه ديال الربيع مع داك البيض اللي درناه طربناه هو والطحين. نديرو واحد شويه ديال الربيع، نحاولو نخلطوه معاه مزيان. نحاولو نخبوه على اللاطه ديالنا. ومن بعد ما كنغطيو الحشوه اللي عندنا كامله، كندخلوها للفران تكمل طياب، ونتلاقاو باش نصوبو الحشوه ديال التشيز اللي غنديروها لداخل. ودابا مشاهدينا بعد ما دخلنا الطبسيل ديالنا للفران يكمل الطياب ديالو، غنقادو الحشوه ديال التشيز ديالنا. الحشوه ديال التشيز ديالنا غنحتاجو فيها الجبن الابيض، نحتاجو فيها معلقه صغيره ديال المايونيز، كذلك معلقه صغيره ديال الموطار. اللي ما كيقدرش على النكهه ديال الموطار والمذاق ديالو بامكانه ما يديروش.
ناخدو شويه ديال الملحه وناخدو واحد شويه ديال البزار وناخدو شويه ديال القزبر والمعدنوس. وبالنسبه للزيت ديال الزيتون حاولوا ما ديروش بزاف، لاننا ديجا درناها في الطبق اللي عندنا في الفرن كيطيب دابا درنا فيه. ومن بعد نزيدو عليهم دانون طبيعي ديالنا. ودابا هي الحشوه ديالنا ديال التشيز ها هي وجدات. نجبدو التبصيل ديالنا من الفران وتشوفوا الطريقه اللي غنديروها بها. من بعد ما كنخرجوا الطبسيل ديالنا من الفران دابا نديروا له الحشوه ديالو. من بعد ما حيدنا له الكاغيط ديالو غنديروا له الحشوه من الداخل ديال التشيز. هانتوما غتشوفوا معايا كيجي دايره. تجينا بحال الطريقه اللي غنكونوا غنصوبوا بها لي بوش رولي. من بعد نضيفو عليهم التشيز داك الفرomاج ساندويتش مربع نضيفوه من الداخل على هذا الشكل هكا. وبالنسبه للتشيز يعني ماشي شيء اللي هو ضروري. كان عندكم بامكانكم ديروه، ما كانش عندكم بامكانكم تستغناو منه. بامكانكم ديروه جوج ديال الطروفات، بامكانكم ما ديروش كاع، يعني على قدر المستطاع ديال اي واحد. ودابا نبداو نروليو لي بوش ديالنا على هاد الطريقه هادي.
اليوم تيجيونا الشكل ديالهم بحال هكا. هذا هو الشكل اللي كنحصلوا عليه. دابا نديروا له الصوص باش نوليو ندخلوه على الفران. بالنسبه لهاد الصوص هادي اللي كيتوفر عليها يديرها، اللي ما كيتوفرش عليها بامكانه ما يديرهاش. بامكانكم ديروا فرماج حمر من الفوق، بامكانكم ديروا صوص طوماط، يعني كيبقى الاختيار ديالكم نتوما. انا كنفضل بانني ندير هاد الصوص هادي لانها كيجي المذاق ديالها هائل بزاف في الماكله. نوليو ندخلوها للفران لمده ديال 5 حتى ل 10 ديال الدقائق، بين ما نحسوا بان التشيز ديالنا اللي لداخل داك الفرماج بانه داب وساحنا مزيان، وديك الساعه نتلاقاو باش نقدموا الطبق ديالنا. مشاهدينا، وها العشاء ديالنا والطبق ديالنا وجد. كنوجدوه بهذه الطريقه هذه، وكنحاولوا نديروا له شويه ديال هذا الكريم وديك التشيز الحشوه اللي درناها، نزينوا بها واحد شويه من الفوق على هذه الطريقه هذه. وهكا وكنقدموها بصحة وراحة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي وصفة جديدة. وكنتمنى من الله بان الوصفة ديال اليوم تكون نالت اعجابكم.